الزواج التقليدي ولا الزواج يعني عن حب؟ واش تختار؟ لا، افضل الحب اكيد. انا حدا بيحب الحب كثير، وانا حدا و especially الزواج لازم يكون عن حب، ولا شك لا شك انه الحب مش كل شيء. يعني كل واحد وقصته. Exactly. هو الحب على فكرة عصام، الحب انا بعتبر انه هو جزء من العلاقة، جزء من اكثر من شغله بالعلاقة. يعني العلاقة لازم يكون في احترام، لازم يكون في صدق، لازم يكون في تفاهم، لازم يكون في حب، تنازل، لازم يكون في تنازل. Exactly. So كذا شغله، هي مش بس الحب. انا مرقت بحياتي بقصة حب، بس عم بحكيك من زمان، يعني كنت احبها كثير، بس كنت الا لو ما بقى في بنات بالعالم كلها ما رح اتجوز انا وياك، لسبب انه كنت حبها كحب، بس ما كنا نتفاهم، ضل مشاكل، كان في كذب كثير، ما كان في ثقة. So رجعت صرت افكر فيه انه الحب هو ماشي، انا شو بدي انا بالحب اذا كل هيدي القصص المشاكل وما مشاكل مش ظابطة. So بنرجع لنفس القصة، انه الحب مش كل شيء، بس الحب لازم يكون في موجود اكيد.